السلام عليكم ورحمة الله. في عالم مسور بالخوف والخنون، تنبأ الغمام أن قصة من حزنه ستخسر الأرواح بالدماء والدموع. فعندما تهجأ الماء ضمير أمة أضلت الضفاف، درى بأن أمة كهذه تريد أن تبايع الرياح والجفاف. وإن في الأرض دما ليس كمثل نسفه، سيكسر السيوف في لحظة كل السماوات التي قد عمدت لأجله سترتمي مظلمة وحوله تطوف. ولما كنت وحدك كنت كلا، وكانوا كلهم في الطف ظلا، وكانوا كلهم صمتا بديلا، فهم نعم هناك وأنت كلا. عصفت بليلهم ضوءا، ولما كنت وحدك كنت كلا، وكانوا كلهم في الطف ظلا، وكانوا كلهم صمتا ذليلا، فهم نعم هناك وأنت كلا. عصفت بليلهم ضوءا فجفت بهم أرواحهم، وقطعت نسلا وأطعمت السيوف هناك صحبا، وأطعمت السهام أخا وطفلا، وأهديت السماء دما وعطرا بآيات الكتاب لهم تجلى. رسمت بنسفك العطشان نهرا على جسد الفرات فكان أحلى، رسمت بنسفك الظمآن نهرا على جسد الفرات فكان أحلى. وخذت حكاية شهدتك صوتا على صوت الذين طغوا تعلى، وأعدلت الصراط لكل ظل تلاشى في الظلام وقد أضل، وحررت الحياة فكل قيد تهشم والخلود رآك أهلا. فعانقت النهاية مستلذا بموتك والزمان بك استهلا، وعمدت السماء بما أفاضت جراحك والوجود إليك صلى. وكل إن يمت أبدا سيفنى، وإنك قد قتلت لكي تظلى. وعمدت السماء بما أفاضت جراحك والوجود إليك صلى. وكل إن يمت أبدا سيفنى، وإنك قد قتلت لكي تظلى. لأبي الفضل عليه السلام: متى ما الماء صادفني أجف، وأغرق فيك أسئلة وأطفو، وأوغل في الغياب نزيف صمت فيأخذني لمعنى الصوت نزفو، وأشهد جودك المذبوح يروي حكاية نهره ليمر طيفو. ففي كل الجهات يبيت رعب، وفي كل النفوس يفز خوف، وصوت من بعيد كان يتلو أقاصيص الطفولة كيف تخفو. بني هنا المواقف مظلمات، وكانت كلما أشرقت تهفو. بني ملالك العلوي دهر من الكلمات، والأزمان حرف. ولفت جراحك السمراء ترنو إلى جهة الخيام وتستشف. وقد أحنى إليك النخل عمرا من التاريخ والصفحات سعف. قطفت من المواقف كل سهم، وسر ضميرك الضوئي كشف. هويت من الحياة بلا أكف، فمدت للخلود إليك كف.
هويت من الحياة بلا رؤوف، فمدت للخلود إليك كفه، وأغرقت الوجود بليل ماء، وأشرف ضوءك الغضبان يعفو، وما هدأت جراحك واستراحت، فإذ عصف هدى يرتج عصف، وعانقت السيوف عناق سيف لسيف حينما إذ أنت سيف، وعانقت السيوف عناق سيف لسيف حينها إذ أنت سيف، وكان الطف ظمآنا لمعنى وكنت له الدماء فقيل طف، وحلق نسفك العطشان طيرا على ليل الخيام ندى يلف، وظل بقاؤك الممتد غيما يقطر أمنياتك ثم يصفو، وقد ظلت رؤاك على ضفاف تفيض حياءها انثار عطفه.